العين في يوم كربلاء نظرها، فنقول سيدي ها ندبي إلى الحجة، نبكي على هؤلاء الشهداء ونبكي على هذا الشاب ها على هذا الفقير. سيدي متى تظهر ها ندبة لتأخذ بثاراتي آبائك وأجدادك رحم الله من نادى وحسين. سيدي متى تظهر لتأخذ بثارات أمك فاطمة وما جرى عليها بين الجدار والباب؟ بعد سيدي متى تظهر لتأخذ بثارات زينب وما جرى عليها في يوم كربلاء؟ ما الذي جرى على زينب وأخوات زينب؟ هجموا على زينب وأخوات زينب فخرجنا النساء يتفاررن من خيمة إلى خيمة ومن خباء إلى خباء والمنادي ينادي أحرقوا بيوت الظالمين. فخرجنا النساء يتفاررن من خيمتين إلى خيمة ومن خباء إلى خباء والمنادي ينادي أحرقوا بيوت الظالمين. ويلي ودعتك الله يا عيوني ودعيها تنادي ودعتك الله يا عيوني سمعها تنادي ودعتك الله يا عيوني يا عيوني يردون عنك يا خذوني ساعد الله قلب العزيز سكينة لما خرت على جسدي والدي الحسين اجتمعت عليها عدة من الأعداء جروها وجعلوا يضربونها بالسياط رحم الله من نادى وإمام نادت بويا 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 برضاك لا رغم من علي بويا برضاك لا رغم من علي بويا بويا يجرن الشمر من بين
واصرخ ودير العلا ودر الحميدك ما تخلي اي ودر الحميدك ما يا تخلي اما زينب نظرت الى جسد اخي الحسين وهي على ظهر الناقه سوت صاحت اخي يا ابا عبد الله لو خيروني بين الرحيل والمقام عنده لاخترت المقام عنده ولو ان السباع تاكل من لحمي ناديت مروا يا حادي يا مجسم والي سمعني ناديت مروا يا حادينا يا مجسم والي قل لابو سكينة ترضى يذل بعد ترضى يذل يا ويلي مروا على العابة جثة بلاي يا رايا كيف البصار يا ناياس نمشي وتخلوا مروا على الجاسم فوق الثرى نادوا بنيها لازم يزفوا يا ويلي مروا على فوق الثرى يا ابا نادوا بني حذا لازم يدفنوا بعد هذا البيت هدية إلى أمواتكم هدية إلى أرواح شهدائنا الأبرار ناديت يا خويا يا خويا ويا بعد أهلي شلون ننار يا خويا يا خويا ويا بعد اهلي شلون نار شلون شلون نار وتبقى بالشمس يا حسين ما تروح ما تسمع خواتك يمك تنوح واطفالك تصارخ
بين ايديا ابو علي هذا يقول عم وين عمي وهذا الصيح فارقني ابن امي يا هيج لو عدي ويزيد همي علي لك من يدير العليا صحيت يردون نسافر يا بعد اهلي ونخلي يا ريت من قبل السفر نقعد نوا هذا الفراق وين يا ابن امي نلاقي لا تقول خلتني العزيز بغير تغزي ابو علي لا تقول عني سافروا ما ودعوني راح خواتي ولا القبر ما شيعه يا ريتهم عندك يا اخويا يتركوني ولا روح حسرة ميسرة فوق المهازي أحمى الضايعات بعدك ضعنا في يد النايبات حسرة بواديا يا الله.